بكرة هتعرفي يا أمي. أمي أمي أنا جيت بس جيت مقتول، مقتول على إيد الشاب اللي صحته من شوية، مقتول على إيد كلب مفيش في قلبه إنسانية، وده كله عشان مسنود من أهله جامدين في الداخلية. يا أمي علشان بدافع على بنتي زي أختي، عشت راجل مت شهيد والشهادة دي من بختي. يا ريت ما تزعليش وكمان ما تعيطيش، مش مكتوب لي إيد نعيش ربنا يخليلي كختي، مش مكتوب لي إيد نعيش ربنا يخليلي كختي. وقولي لأختي